عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الزور في الله، تحية كبيرة لكم الكل. كيما راكم معكم لطفي دوبل كانون، فيديو جديدة. اليوم رانا لو 4 مي، يعني نهار تاع الانتخابات، وانا كأي مواطن جزائري يحب بلاده متحمس وروح شفت الاخبار. ها هو وصلت الحالة، شفت حاجة ملاحة خلاه الرئيس، الفخامة الرئيس العبد العزيز البوتفليقة انتخب. ما شاء الله، حاجه سمبوليك بس عندها اهميه كبيره. انتخب لانه في الدول الكل الرئيس لازم ينتخب ويحضر وجوده باش يبين وبين المثل الاعلى باللي دار كاي مواطن، وعطاو له البريات وهز الاوراق ودخل البيت واختار، وهو تانا دار الواجب تاعو. اون بليس حاجه مهمه عنا، لانه كاينين ناس يديروا في الفتنه ويقول لك باللي الرئيس هم يسيروا فيه، راهي عصابه تسير فيه. هذاك بن فليس نهار كامل هو يقول لنا راهو المنصب شاغل، راهو ما عملوش بالدنيا، راهو السيد خطيب. دونك هذه كانت فرصة، والحمد لله انه بلادنا وانه رئيسنا برهن العالم انه هو اللي يسير وهو اللي راح ينتخب وهو اللي يصوت. المشكلة يا جماعة نساو عنصر منهم، هو ربي سبحانه. ربي فضحهم واحد الفضيحة يا لطيف، فضحهم واحد الفضيحة. وعلاه؟ لانه الرئيس لما جا مسكين نورمالمون كيما قلت لكم كاي مواطن تعطيه المراه هذاك اللي ورا البيرو، تعطيه ورقه بريه فارغه، ويهز هو ورقه المترشح هذا وهذا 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 وهذا، ويدخل بالاوراق هذيك البيت ستر، ويختار واحد يحطه في البريه ويخرج ويحط في الصندوق ويصوروه. فوالا هذا هو الرمز، هذا هو الشيء. المشكل انه مسكين ما دارولوش كيما العصابه اللي تسير فيه، خبطهم ربي على الراس، ما شافوش ما تولهوش يا جماعه. جابوا الرئيس مسكين، دخل طح عليهم بونجور بونجور بونجور، دخل ما هز لا بريه فارغه، ما هز الاوراق تاع المترشحين. انت وين رايح؟ انت راح تحوس، رايح الحمام، داوه مسكين، دخل بيت ستر ما عنده حتى ورقه، دخل قال داخل ورقه بيضاء، خرج جاب لنا ورقه، خرج بالورقه راح حطها انتخب. ممنوع الفوت تاعك يلغى، لانك دخلت حاجه لازم هما يمدوها لك البريه، مش انت تجيب بريه من راسك ولا تجيب. لا مش بيك، قالوا له كيما هكا مسكين، حنا نهزوك ندخلوك البيت تلقى ورقه وخرج بها. نساو وراحوا جابوا لي كاميرا تاعهم وصوروه مسكين، ما هز حتى ورقه تاع مترشح وما هز حتى بريه. ممنوع تهز بريه واحده اخرى وتحطها، يعني البروتوكول هذاك والرمز هذاك تاع الانتخاب. يا بهدلتوا بيه وبهدلتوا برواحكم. وهذا تفكرتها ديريكت، تفكرت واحد الحاجه وش يقول في سوره ابراهيم وبمعنى الآية: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. وعلاه يا ربي؟ إنما وش يوخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. في الدنيا والآخرة يجي يوم بعينيكم تشوفوا يا جماعة، بعينيكم تشخص الناس تتولى. شوف هز ورقة ما هزش، هز لا حط، لا هاو اخترقها وباين باللي ما عملوش بالدنيا مسكين. جابوه دخلوه قالوا تلقى البرية اخرج برك. هذه شفتوا يا جماعه؟ ومن بعد تشوف السعيد من اللورا يقول له هذاك، يقول وي اسمع هيا سي بون، دوك تشوفوها في الفيديو تضحك. يعني يوم تشخص فيه الابصار يا جماعه، يعني في الدنيا ولا في الاخره؟ مازال تاع الاخره، بصح في الدنيا راكم شفتوها يا جماعه فضيحه. يعني حتى البروتوكول تاع الفوت غالط داخل في بعضاه مسكين، الله يشفيه. والله ربي يجي نهار يفيق باللي رد العصابه. وربي سبحانه مش غافل، رانا احنا اللي غافلين عليها. حاشا ربي سبحانه اني يكون غافل، هما يسيروا فيه وفتحوا رواحهم برواحهم، وان شاء الله يزيدوا يعقبوها في 8 ورا 8 يزيدوا نحكيوا على النتائج. السلام عليكم. إذن وكما نتابع أداء رئيس الجمهورية السيد عبد العزيز بوتفليقة لورشة الابتدائية محمد البشير الإبراهيمي بالأبيار. كما نتابع على الصورة وممثلي للصحافة الوطنية والدولية، للصحافة الوطنية والدولية.